التكريم دائما، يعني الفنان محتاج للاعتراف، محتاج الاهتمام. التكريم يعني كتحس براسك يعني ماشي ما تنسيتيش، ما يعني هذا هو اللي كيزيد يبين لك باللي راك كاين، راك عندك حضور. الفن طبعا خدا مني حياتي كلها، لان انا كنحبو، هذه ضريبة ديال الحب ليه، وكنضحي بزاف ديال الحوايج من اجله، ضحيت بزاف ديال الحوايج في حياتي، ولكن عطاني حب الناس، حب الجمهور. يعني هذاك الدعم الزوين هو اللي كيخليك يعني كتجتهد وكتخلي ديما ديك الصورة ديالك مزيانه، وداك باش يبقى داك الخيط مع الجمهور زوين. الموضوع طبعا بصفة عامة والمشاركين كلهم كان يعني كيكون واحد الانسجام ضروري، خص تتلاقى مع ناس اللي يتعاونوا معاك ويتعاملوا معاك كيف خصك تكوني. فطبعا زيادة على هذاك ال cachet هذاك هو اخر حاجة كنفكر فيها، لان خصني عمل يكون في مستوى وغادي معايا وغادي مع شخصيتي. كاينين مسائل زوينة اللي بعض الشركات كيتعاملوا يعني باحترافيه، باحترام، هذا هو اللي كاين. رسالة ديالي اللي من هاد الوقيته في هاد المهرجان بالضبط، يعني خاص دعم، خاص اعتراف بالفنان، الفنان الحقيقي، وتعطاه قيمته وتعطاه يعني الاحترام اللي كيستحق، وتعطاه امكانيات باش يزيد يكون حاضر، يكون يعني يعطي ما احسن ما عنده. لان الا ما كانتش واحد يعني ماشي نقولوا كماليات، تكون يعني الضروريات بعدا باش هذا الفنان ما يحسش براسو راه مهمش ولا مهمل ولا. فكنتمنى ان الوزارة الوصية انها تعتني بالفنان، تعتني به، لان محتاج الرعاية، محتاج هذا، محتاج الرعاية، محتاج الدعم، ماشي الدعم المادي والدعم المعنوي. انا دائما اعمالي كلها الا ما كنتش راضية عليها ما كنشتغلش فيها بصفة عامة، لان كنعرف باللي كاين جمهور تيشوف، وكنخلي دائما ادواري محترمه، مرأة يعني واخا كنكون في ادوار قبيحة سليطه الانسان، ولكن الشخصية كطلب مني داك الشيء. هذا هو اللي كاين. كاين مواقف كنكون فيها ضعيفة وهابطه، لكن حسب الظروف ديال الحياة. المسرح طبعا هو ابو الفنون، يعني هو الرئيسي، ولكن المسرح ما كيعيش، المسرح ما كيعيش، لا، لانه ولات فيه ظروف صعيبة، معاناة، يعني transport. الحمد لله كاينين مخرجات اللي الحمد لله كيشرفونا، كيشرفوا البلاد، لان داروا افلام متمكنة وداروا خداو جوائز عالمية ووطنيه. فكنتمنى اليوم الاستمرار والاجتهاد اكثر. انا نرجس نجار خدمت معاه في سيت كوم ديال call center في 2009، ويعني وشفت افلامها يعني جميلة. وكاينه فريدة باليزيد هي مخرجه. الحقيقة ادوار انا بعض المخرجين حطوني في الادوار المراة البرجوازيه، وانا كيعجبني نبدل هاد النمطية، نبدل الادوار الشعبية. لعبت بعض الادوار في التلفزيون، مراة كتبيع الخبز، كتبع في واحد الفيلم مع كريم الدرقاوي ومع سعيد خلاف، فيلم رحله الى طنجه. كنت مراة شعبية كتعجن الخبز وكتعاود تبيعو، داكشي يعني حلو، داك التغيير كيعجبني. ونتمنى انا اللي يكون عندي شي ادوار مختلفة على داكشي اللي.